واليوم الحمد لله والشكر انطونا الكتاب على ضوء الفيديو. شرحوا شنو هذا الفيديو، هاي جريمة، ماكو هيك انتحار. يعني لاعبين بالاعضاء التناسلية، هاي الكدمات، الخنيق، التفاصيل. كتبت انه جريمة بشعة وتمثيل في الجثة، وتقريبا على التفاصيل. المربط الفرس وين؟ مربط الفرس عندنا الاسماء من المشترك في الجريمة. شكرا اهل البصرة، ويعرفون كل اقاربها، كل الحي الساكنة به، كل المستشفى يعرف بالاسماء من المتعاون في قتل الدكتورة بان، وعندنا الاسماء. واقول لك يا مصطفى سند، انت من ضمن الاسماء دخلت القائمة الارهاب. ويا مصطفى سند وحق لا اله الا الله راح تقولوا لي شنو؟